قوس شهر ديسمبر 2015. شهر سعيد ومزدهر في المستقبل. التمتع به. قوى الكواكب هي في موقف الأقصى الشرقي. كنت في ذروة الاستقلال الشخصي وقوة الشخصية، ويبدو أن أهدافك الشخصية لا كان الكثير من الدعم الكوني وقتا طويلا لأنها ليست مدمرة. كنت تواجه الأشياء طريقك في هذه الأيام، وهذا هو ما ينبغي أن يكون. كنت لا تزال في ذروة المتعة الشخصية سنوية حتى 21. بعد أن قمت بإدخال الذروة المالية السنوية مدة أرباح الذروة. لو كان لديك 3 محطات على المدى الطويل في محاذاة المجاهدة معك والصحة والطاقة جيدة. الكواكب على المدى القصير وتخفيف الإجهاد. الصحة سيكون من الأفضل لو كانت خطط طويل الأجل يترك لك وحده. وحتى 5. يمكنك تعزيز الصحة عن طريق دفع المزيد من الاهتمام للكلى والوركين. أن تدليك الفخذ العادية تكون جيدة. من 5 إعطاء فصاعد اهتمام أكبر للقولون والمثانة والأعضاء التناسلية. قد يكون كولونكس العشبية فكرة عظيمة في هذه الفترة. الجنس الآمن والاعتدال الجنسي حاسمة أيضا. الأنظمة السمومية هي أكثر فائدة من المعتاد. الصحية المناسبة هذه الفترة نحو التخلص من الأشياء التي لا تنتمي في الجسم، وليس حول إضافة أشياء للجسم. الشفاء الروحي قوي. إذا كنت تشعر في ظل الطقس المعالج الروحي أو تقنيات العلاج الروحية سيكون مساعدة كبيرة. كنت تفسح المجال لذلك. يصبح الحب أكثر جدوى بعد 10. الثروة يجذب لك أن تظهر حبه بطرق المادية والمالية، وهذه هي الطريقة التي يشعر بأنه محبوب. الحب والرومانسية فرص يحدث كما كنت متابعة الأهداف المالية العادية الخاصة بك ومع الأشخاص الذين شاركوا في أموالك. هناك إمكانية لإقامة شراكات تجارية أو مشاريع مشتركة. يجب على الأطفال وشخصيات الأطفال في حياتك الابتعاد عن نهج الأذى من 5 إلى 12. ينبغي أن تجنب المواجهات، مشاهدة المزاج ودفع أكثر بعناية. مطلوب لطيفة وسهلة، والجدول الزمني استرخاء. بعد عيد ميلادك يدخل الدورة الشمسية الشخصية مرحلة الصبح. السلطة الكواكب هي في معظمها إلى الأمام من هذا الشهر، وسوف تبدأ الدورة الشمسية العالمية لا شمع بعد الانقلاب الشتوي. وهكذا من 21 فصاعدا كنت في فترة جيدة جدا لبدء أنشطة جديدة أو إطلاق المنتجات الجديدة في العالم. أفضل أيام الإجمالية: 1، 10، 11، 19، 20، 27، 28، 29. الأكثر إرهاقا أيام عموما: 2، 3، 4، 17، 18، 23، 24، 30، 31. أفضل يوم للحب: 7، 17، 18، 23، 24، 25، 26. أفضل يوم للمال: 1، 2، 3، 4، 10، 12، 13، 19، 20، 21، 22، 27، 28، 30، 31. أفضل يوم للمهني: 1، 2، 3، 4، 12، 21، 22، 30، 31.